قولك كان نقول لك تنجم تستعمل القانون باش تنقذ ثمانية عباد من الموت بالرسمي، وزيد تجيب روحك برشا حسنات وصدقة جارية ديما تحسب، juste بورقة واحدة، ورقة واحدة تسكر بها الستاجات هذه كل، تقوي حظوظك الفوق. يوم لا ينفع الندم خويا الغالي. قانون شنو هي الحكاية؟ الفيديو اللي فاتت عملت ال buzz خاصة على الانستغرام، برشا عباد عجبتها فكرة تتبرع بأعضاء بدنك بعد الموت، بالطبيعة تعجبها، après tout تعمل بهم أعضائك بعد الموت؟ باش يتعفنوا في التراب ويقعدوا كان العظم. donc طلبتوا الإجراءات كيفاش بالضبط نعمل باش نولي متبرع بالاعضاء في بطاقة تعريف، وبعد ما نموت نعطي الحق للسبيطارات ان تعدي الاعضاء نتاعي لعباد اخرين. اول حاجة خويا الغالي، تخرج الورقة هذه وتهزها معامره لاقرب مركز شرطه، او كم مقيدين فيها الحاجات اللي تستحقهم معاها، وما تخرج من غادي الا ما ياخذ عليك الوراق. او حل قل له حقي. وفي البلدية كي تمشي تعمل تعريف بالامضاء ما ياخذوش عليك فلوس، تذكر الفازة. حتى ال timbre اللي normalement تخلصوا باش تبدل بطاقة تعريف ما تخلصوش، خاطرك متبرع معزز مكرم. هيا شرايكم ننقذوا عباد مستحقيننا؟